Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, archipel des mathématiques de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons la page, la page 48 et la page 49. La page 48 et la page 49 le livre de la sixième année d'enseignement. Donc la leçon d'aujourd'hui, c'est la leçon 17, intitulée les parallélogrammes. Les parallélogrammes يعني متوازيات الأضلاع. إذا هنايا فاش كنقولوا متوازيات الأضلاع، لأن كاين دابا اللي غادي يقول علاش قلنا لي باراليلوغرام، علاش درناها في الجمع؟ لأن متوازي الأضلاع اللي كنعرفوه يعني هذا هو اللي كنسميوه متوازي الأضلاع، ولكن هناك رباعيات أخرى دي كادريلاتير كي سون كذلك دي باراليلوغرام، لأن المستطيل يعتبر باراليلوغرام، المربع المعين شبه منحرف لا ليس باراليلوغرام. علاش؟ لأن الأضلاع ديالو ليست متوازية. دونك هنايا avant de commencer هاد la leçon غادي نبداو بلو calcul réfléchi. لو calcul réfléchi هنايا multiplier un nombre par 10، ولكن هاد لو nombre ماشي par 10، par les multiples de 10. دونك مثلا هنا هادي دابا مثلا وليو باش نستعمل انا لا كالكولاتريس كيمكن نحسب هادي هنيا. عندي 51 fois 10 comment faire fois 30 fois 30. دونك هنايا هاد لو زيرو كنعتبرو كوميطون ما كاينش حتى نزيدو في التالي. هاد لو زيرو 3 fois 1 est égal à 3 3 fois 5 est égal à 15 et j'ajoute 0. هذا هو لو كالكول مونطال. هنا استعملنا ان كالكول ريفليشي. دونك عندنا 25 fois 40 غادي نعتبر لو زيرو كوميطون كاع ما كاينش. 5 4 fois 5 اولا 4 fois 25 حتى هذه كتحتاج ان كالكول مونطال كتعطينا 100 100 وغادي نزيد لو زيرو. هاد لو زيرو هادي 100 منين جبناها من 4 fois 25 وزدنا ان زيرو. هنا كذلك 187 multiplié par 50. إذا هنايا عندنا لا ملتيبليكاسيون بار 5. عندنا نقدروا نديرو هادي هنيا 5 fois 7 35 5 fois 8 40 دونك 43 نكتب 3 ونحتفظ ب 4 5 fois 1 5 9 et j'ajoute 0. دونك هنايا يمكن نعاودو نفيريفيو. عندنا 5 في 7 35 نحتفظ ب3 في الذهن تاعي. 5 في 8 40 43 نحتفظ ب4. 5 في 1 فوالا. دونك كذلك هنايا 67 multiplié par 60. إذا عندي هنايا 6 fois 7 est égal à 42. غادي نحتفظ ب 4. 6 fois 6 est égal à 36 avec le 4 كتعطينا 40 et j'ajoute un 0. Voilà, donc هذا هو لو كالكول ديال لي مولتيبل دو 10. دابا غادي ندخلو في لا سيونس نتاعنا. trace les axes de symétrie des figures suivantes. écris le nom de chaque figure. إذا هنايا غادي نرسمو لاكس دو سيميتري. لاكس دو سيميتري هو محور التماثل. محور التماثل يعني فاش نرسمو كيعطيني جوج ديال بارتي متماثلين. هذا هو المعنى ديال لاكس دو سيميتري. دابا مثلا هنا كيمكن نرسم ان اكس دو سيميتري بالنسبه لهاد لو فوالا. هذا سي ان اكس يعني الا طويت انا هاد المستطيل غادي يعطيني تطابق. دونك كذلك عندنا ان اوتر اكس دو سيميتري. دونك هذا سي ان اكس. دونك عندنا جوج لي زاكس دو سيميتري. هكا نو سني با ان اكس دو سيميتري. علاش؟ لان الا طوينا ما يعطيناش. دونك كذلك عندنا هنا لي زاكس دو سيميتري. هذا اكس دو سيميتري وهذا اكس دو سيميتري. فوالا. دونك كاين عندنا ان اوتر اكس دو سيميتري. حتى هذا اكس دو سيميتري. دونك هنايا الا بغينا حتى هذا اكس دو سيميتري بحال المربع. هذا المعين هذا عنده لي زاكس دي سيميتري بحال المربع. دونك عنده بزاف لي زاكس. عنده 1 2 3 4 4 لي زاكس. كذلك لو كاري عنده 4 اكس دو سيميتري. هادو الخصائص نتاع
le carré مثلا. Le carré عنده 4 axes de symétrie. هنايا عندنا 2 axes de symétrie. هذا axe وهذا axe. دونك هادو هما لي زاكس. ما عندناش ان اكس هكا، بينما هكا وي. دابا غادي نعطيوهم لي نون. دونك هنا عندنا هذا سي ان ريكتونغل، هو المستطيل ريكتونغل. هذا سي لوزونج، هذا سي لو كاري، وهذا لو باراليلوغرام. Le parallélogramme deuxième. L'espace donne une propriété des axes de symétrie de chaque figure. Donc, le rectangle qui est juge des axes de symétrie. هذا كما قلنا 4 axes 2 axes. هذوك جوج كيقبلوا 4 axes de symétrie وهذوك كيقبلوا 2 axes. إذا من بين لي بروبريتي نتاعهم. دونك علاش هادو قبلوا 2 axes وهادو 3 axes؟ لأن هادو عندهم الأضلاع متقايسة. الأضلاع نتاعهم لي كوتي نتاعهم سون ايغو. هادو لا، هادو عندهم لي كوتي كي سون اوبوزي سون ايغو، اللي متقابلين متقايسين. Donc on passe. Donc je m'entraîne. Pour chaque figure, trace le symétrique par rapport à la droite tracée en rouge. إذا هنا غادي نرسمو الشكل المماثل نتاع هاد الأشكال هادو. دونك هنا on va utiliser la règle، حيت عندنا التربيعات، عندنا لي كاري. دونك هذا هو لا سيميتري نتاع هذا، لو سيميتريك نتاع هذا. علاش؟ لان عندنا هذه دابا مثلا كيمكن هذه نديروا لها سي بريم، ولكن ما عندناش سي بريم هنايا في السادس. دونك اون فا دير مثلا او، هذه او وهذه اف كوم. دونك هنايا مثلا بغينا لو سيميتريك نتاع هذا. دونك كل نقطه كنشوفوا تماثل البعد ديالها على الخط الاحمر. دونك وهنا غادي تعطينا واحد النقطة نسميوها ام سي فو فولي، واخا هي عندنا ام. دونك سي با غراف. دونك هنايا عندنا 4. دونك غادي تكون هنا لو بوان اللي المماثل. دونك هنايا فوالا. دونك هذا هو لو سيميتريك نتاع هذا. دونك نوم شاك فيغور اوبتوني. اذا هنايا كل فيغور حصلنا عليها خصنا نعطيوها اسم. واخا تسميوها A1 وهذه غنسميوها D1 وهذه غنسميوها F1 وهذه غنسميوها L1 باش ما نبعدوش، ما نديروش بريم، حيت ما كايناش في السادس هذا كلمه بريم. دونك تراس s'il existe les autres axes de symétrie pour chaque figure obtenue. واش الا كان عندنا شي اكس دو سيميتري نعاودو نرسموه بيان سور. عندنا هذا ستان اكس دو سيميتري نديروه بالحمر نيت، ولا نديروه بلون مغاير نديروه بالخضر. دونك هذا سي ان اكس دو سيميتري بالنسبه لهذا الشكل. دونك هذا سي ان كاري. دونك عندنا دوطر اكس. دونك عندنا دوطر اكس في لا دياغونال. دونك هذا كذلك سي ان اكس دو سيميتري. اذا هنايا عقلوا على هذه القضيه بان الا بغينا فاش كيكونوا عندنا الاضلاع متقايسه كيكثروا لي زاكس دو سيميتري. بحال هنايا لاحظوا عندنا الاضلاع متقايسه، ان غادي يكونوا عندنا بزاف لي زاكس، اذا كيكونوا 4. اذا هنايا هذا اكس، هذا كذلك سي ان اكس دو سيميتري، وهذا كذلك سي ان اكس دو سيميتري. فوالا. هنايا عاوتاني عندنا هذا اكس دو سيميتري، حتى هذا معين الاضلاع متقايسين، اذا غادي يكون عندنا 4 لي زاكس دو سيميتري. اذا هذا اكس وهذا كذلك سي ان اكس. Voilà. Donc, la question suivante, que remarques-tu? إذا الملاحظة اللي غنلاحظوا بأن ils ont 4 axes de symétrie. علاش عندهم 4 لي زاكس دو سيميتري؟ حيت
سيمتري دونك حيت عندهم الاضلاع متقايسين، هذا معين وهذا كاري وهذا كاري، دونك هذا لوزونج وهذا كاري وهذا كاري. اذا كما قلنا بلوس الاضلاع كيكونوا متقايسين بلوس لي زاكس دو سيمتري كيكونوا بزاف. الدائره مثلا شحال عندها لي زاكس دو سيمتري؟ ولا القرص عنده انفيني une infinité ديال لي زاكس، une infinité. Donc construit un losange ABCD tel que AB est égal 4,5 cm et BAD est égal 120 degrés. Donc هنايا لا بد يعني il faut comprendre bien les propriétés. دائما خص في هاد الرباعيات اللي هما لي باراليلوغرام خصنا نكونوا ضابطين لي بروبريتي نتاع كل واحد، خص الخصائص نكونوا ضابطينها لان الخصائص مهمه. هنايا شنو كيبين لينا هنا؟ الخاصيه ديال المعين ان عنده الاضلاع متقايسه، ولهذا عطاونا ضلع واحد. فانا الا ما كنتش كنعرف بان المعين لوزونج عنده اضلاع متقايسه ما غاديش دونك وبالتالي هنايا الا بغينا نرسموا هذا المعين عطاونا زاويه محدده. اذا شنو غادي ندير انا غادي ندير واحد لو تراساج اكسترن، غادي نرسم انا هذا المعين في واحد الورقه ديال الوسخ بحال هكا. دونك نحاول نبينو معين بحال هكا وغادي نحدد مثلا هذا هو ا بي. فين غادي تجي باش نقلب على الزاويه لونغل بي ا دي في الوسخ ا بي سي دي. اذا فين هي الزاويه اللي كيهضروا عليها؟ هي هذه. اذا هنا خصني ندير 120 درجه، وهاد الاضلاع كل واحد فيهم 4.5 سنتيمتر. هذا غير وسخ، ومن بعد غادي نرجع للبروبر وغادي نرسم هادشي. اذا غادي نبدا باش غادي نبدا بالضلع بطبيعه الحال اللي الطول ديالو 4.5 سنتيمتر. 4.5 سنتيمتر. اذا هذا هو لو بوين ا وهذا لو بوين دي. دابا غادي ناخذ المنقاله وغادي نرسم جو في تراسي ان اونغل اللي بطبيعه الحال اللي نعم اللي زاويه قياسها شحال قالوا لينا؟ اذا 120 درجه. اذا زاويه قياسها 120 درجه. اذا غادي نحط المركز نتاع الزاويه هنايا وغادي نقلب على 120 درجه بالمسطره. دونك بطبيعه الحال هي زاويه منفرجه. اذا انطلاقا من المركز دونك فوالا دونك هكذا. اذا هذه هي الزاويه. دونك هنايا لاحظتوا كيفاش جانا هذا الشكل. دونك لاحظتوا كيفاش جا هنايا الزاويه جايه مفتوحه. دابا شنو غادي نستعمل؟ غنستعمل البركار. اذا احسن الطريقه اللي غنستعمل هي نستعمل البركار. سي لو كومبا كي فا ميدي. اذا هنايا غادي ناخذ لو كومبا وغادي ناخذ لا ديستانس 4,5 سنتيمتر. دونك هنايا جو كخوا كو جي شوازي 3,5. اوكي دونك غادي نعاود. دونك اكسكوزي موا حتى الشكل ما عجبنيش يجي بهذه الطريقه هذه. اذا هنا غادي ناخذ لو بوين لان الشكل جاي في طريقه يعني في واحد الطريقه خاصه. اذا غناخذ هكا وغادي ناخذ 4,5. دونك هذه هي 4,5. فوالا. دابا كما قلنا غناخذ المنقاله اللي هي دونك هنايا je vais choisir 120. Donc 120 cm. وهنا غادي نرسم واحد الضلع ديال معين ومن بعد غادي نمدد وغادي ناخذ منه 4,5. دونك 4,5 سنتيمتر. دونك هنايا اذا هاد لو بوين هذا شنو هو؟ هذا لو بوين دي وهذا لو بوين ا بي. هذا لو بوين بي. اذا دابا باش نحصل على لو بوين اللي بقى ليا اللي هو سي غادي نستعمل البركار. دونك جو في اوتيليزي لو كومبا. دونك غادي نطراسي واحد القوس بحال هكا وغادي ناخذ عاود من لو بوين بي وغادي نطراسي القوس تقاطع غادي يعطينا لو بوين سي. دونك غادي نحصل على لوزونج. دونك فوالا هذا سي ان لوزونج اللي عنده 4,5 في
4,5 هنا، وهنا عندنا 120 دوغري. وهاد الأضلاع بطبيعة الحال سونتيغو. علاش؟ لأن هادي خاصية من الخصائص نتاع لو زونج. غادي ندوزو لاباج سويفونت. دونك بالنسبة لاباج سويفونت كومبليت لو طابلو سويفون. دونك هنا خصنا نعطيو لو نون ديال كل فيغور من هاد لي فيغور. دونك هذا سي ان ريكتانغل، هذا ريكتانغل، هذا لو زونج، هذا ترابيز، ترابيز. دونك هذا سي ان كاري، وهذا سي ان باراليلوغرام، باراليلوغرام. هنا باراليلوغرام. دونك هنايا لي بير دو كوتي ايغو. دونك هنايا شكون هما الأضلاع المتقايسة؟ شنو هي الأضلاع المتقايسة؟ إذا بالنسبة للمستطيل كي سون اوبوزي، الأضلاع المتقايسة كيس كون فا دير. إذا هنايا اون فا مادام طلبوا لنا لي بير دونك غنسميوه أ بي سي دي. إذا عندنا أ بي كيساوي دي سي، وعندنا أ دي كيساوي بي سي. هنا تو لي كوتي سون ايغو، هنا حتى كوتي حتى واحد، هنا تو لي كوتي سون ايغو. هنا عندنا نسميوه عاوتاني أ بي سي دي، لأن باش دونك عندنا أ بي بحال المستطيل، أ بي يساوي دي سي، و أ دي كيساوي بي سي. دونك لي بير دو كوتي باراليل لا ميم شوز. دونك عندنا أ بي باراليل أ دي سي، وعندنا أ دي باراليل أ بي. إذن أ بي دي سي، أ دي أ بي سي. عاوتاني هنايا إذن كذلك خصنا نسميوهم أ بي سي دي. إذن أ بي كيوازي دي سي، أ بي مع دي سي، و أ دي مع بي سي، أ دي مع بي سي. هنايا عندنا فقط جوج. إذا بالنسبة للمتوازي الشبه منحرف عندنا فقط أ بي هو اللي كيوازي دي سي. بالنسبة للمربع بحال لو زونج أ بي سي دي. إذا أ بي باراليل أ دي سي، و أ دي باراليل أ بي سي. بالنسبة لهذا عاوتاني كذلك. إذا أ بي باراليل أ دي سي، ثم أ دي باراليل أ بي سي. نومبر دونغل دروا يعني عدد الزوايا القائمة. هنا إلا شفنا الزوايا القائمة دونك كاين عندنا 1 2 3 4. دونك عندنا 4. هنا 0، هنا 1 في هاد الحالة، في هاد الحالة لأن الطرابيز كيمكن ما تكون حتى وحدة. إذن هنا 4، هذا عنده 4 أونغل دروا. هنا 0، ما عندنا حتى أونغل دروا حتى زاوية. نومبر داكس دو سيميتري. إذا نرجعو للقاعدة اللي شفنا قبيلة 2. هنا شحال الأضلاع متقايسة 4. هنا 0 ما عنده حتى اكس دو سيميتري. هنا 4 هنا 2. دونك لاحظتوا بلا ما نرسم لي زاكس دو سيميتري انطلاقا من داكشي اللي شفنا قبل لحظات عرفنا لي زاكس نتاعو. دابا اون باس ا كاتريامون. لو بوين او اي لو ميليو دو ا بي. لو بوين او اي لو ميليو دو ا بي يعني ان او منتصف ا بي. بلاس لي بوين سي اي دي sur la droite D pour que ABCD soit un carré. مزيان. إذا هنا باش يولي عندنا هذا سي ان كاري حنا كنعرفوا له الخصائص دائما. عندك هاد لي زيكزيرسيس، هاد الدروس نتاع لي باراليلوغرام ولا نتاع الرباعيات الاعتيادية خص الخصائص، لابد من ضبط الخصائص. المساحة، المحيط، إلا ما كانش التلميذ ضابط الخصائص لي بروبريتي ما غاديش يقدر يمشي في هاد الدروس هادو. اذا هنا شنو الخاصيه ديال ديال المربع؟ حنا كنتكلموا على لو كاري. اذا شنو هي خاصيته؟ هو الاقطار متعامده.
هي هذه هي التعامد عندنا، ومتقايسة وتتلاقى في المنتصف، لأن هذا خصو يكون قد هذا، خصو يكون قد هذا، خصو يكون قد هذا، ماشي بحال المعين. لوزونج لا، لوزونج عنده الأقطار ما متقايساش، هذا عنده الأقطار متقايسة، وبالتالي إلا بغينا نحصلوا على مربع، إذا شنو خصنا نطبقو ناخدو هاد لا ديستونس نتاع نصف القطر، وغادي نطبقوها على الباقي. دونك غندير هنا قوس، وهنايا راه غادي يمر من هنا بحال اللي غنرسمو دائرة. دونك وهكذا غادي نحصلو على ان كاري. دونك هنايا هاد لو بوين هذا فوالا، هنايا كذلك فوالا، ثم هنايا كاري، وهنا ان كاري فوالا. دونك هنا، وبالتالي لو كاري هو هذا ديالنا الاضلاع نتاعو. اذا شنو هو لو بوين اللي خاصنا؟ اذا هنايا سي بي دي. لاحظ دونك هادو ضابطين المسائل ديالهم. دونك هنا لو كان قالوا لنا بي سي دي غادي يكون خطا، سي بي دي، لان دائما في التسميه غادي كندورو سي بي دي. الا قلنا هنا بي سي دي وهنايا بلوكاونا الى داكوغ. دونك فوالا، هذا كل ما يتعلق بهاد لا سايونس ديال les parallélogrammes, il y a l'archipel des mathématiques de la 6e année d'enseignement primaire.